نهار اللي غتكون الزيارة ملكية ديال سيدنا، غادي نجيب العائلة كاملة وغادي نجي لهنايا وغادي نقول شي مسائل اخرى. لم تعد تماما. الموطع هو مسيج بان كاين الخطر، ولكن الجماعة ما عملت واحد الدراسة في الموضوع، ما قامت بواحد اللوحة تقنية اللي كتحمل بان شنو عتصلح هاد شنو سميتو هاد القنطرة الجماعة او لا هذاك. يعني بالفقر لابد ان يكون هناك وفرة في الموارد لهذا الامر. وبالتالي، السيد الرئيس، نعتقد ان هذه الدورة هي دوره استثنائية لهذه النقطه، والنقاط الاخرى هي نقاط عاديه. المستجدات ديال الموضوع اننا الجماعة ما تجاوبتش معنا بعد ما قمت بالتغطيه ديال المكان. الجماعة لحد الساعة باقا ما تجاوبتش معنا، قمنا مما ادى اننا نقوموا بواحد الشكاية سعادة الوالي مشكورا من هذا المنبر ديالكم، اللي تجاوب معنا بواحد الوقت وجيز وقام بواحد ثلاثة او لا جوج ديال جاو تما لعين المكان، لجان مختلطه، وقاموا بان وايدوا ديك الهضرة اللي كان كيقول المحضر ديال المعاينه، ولكن ما تجاوبش معنا الجماعه. جاو البارح، كنتفاجئوا ان بعد هذيك اللجان والقرارات اللي تصدرت، خرج البارح واحد المحضر ديال المعاينة واللي طاح ال message البارح عند القايد، جا طبقوا بان كاين تما كيما بما ان هذه القنطرة كتحمل واحد الخطر، جا قام التسييج ديال المكان. حنايا هضرنا مع سعادة القايد، قلنا له بان ما شعرتوناش حنا كساكنه ولا كصحاب كارباب ديال هاد المحلات على شنو المشكل اللي كاين. قال لك لا، غنقوموا بالتسييج ديال المكان بان حنايا عندنا تعليمات بان هنا كاين الخطر. قلت له راه المحضر ديال المعاينة من 2022 هو كاين الخطر، ماشي اليوم عاد، ولكن حنايا خصنا محضر. بان قالنا التحقوا بيا. من مشينا لعندو عطانا محضر بان هادو، قالنا حنا السلطة بان قامت الواجب ديالها، دابا المشكل خصكم تريطيوه مع الجماعه. حاليا حنا الجماعة باقا ما هدكتش. الموطع هو مسيج بان كاين الخطر، ولكن الجماعة ما عملت واحد الدراسة في الموضوع، ما قامت بواحد اللوحة تقنية اللي كتحمل بان شنو عتصلح هاد شنو سميتو هاد القنطرة الجماعة او لا هذاك. الولاية حاليا ما باقا ما وعدتناش بشي حاجه. الولاية صافي عملت، مازال كطريطي هذاك حيت الاصلاح شكون اللي غيتكلف به؟ هو هذاك الملك العمومي، الجماعة هي اللي خصها تصلح ديك الملك. وحنايا اذا كانت الجماعة عاجزه انها مثلا ما عندهاش ميزانية باش تصلح هذه القنطره، حنا مستعدين من الخاص اننا نهدكو وغنقدموا طلب كما سبقنا وقدمنا للرئيس ديال الجماعه. حنايا مستعدين اننا حنا نصلحوا وحنا نقدموا ضمانات باش نصلحوا هذه القنطرة. وحنا فرحانين بهذا الشيء هذا الا عدلوه كل شيء، حنا فرحانين. ما عدلوه شيء غادي تكون شي حاجة اخرى. نهار اللي غتكون الزيارة ملكية ديال سيدنا، غادي نجيب العائلة كاملة وغادي نجي لهنايا وغادي نقول شي مسائل اخرى. بالحق الحمد لله تعاملوا معنا، وسي الوالي هو اللي عملنا له الشكاية وتوصلت له وقدرنا المصلحة ديالنا، وخرجت الادارة وشافوا كل شيء وشافوا المسائل. قال لك اسيدي عاجلا غيصلحوا داكشي في 15 يوم. 15 يوم حنا قابلين الحمد لله، واللي عملوا حنا قابلين. بالحق الا ما عملوش داك الشيء هذاك ما يخليوناش داك الحديد وداك الضرب وداك الشيء تمايا.